السلام عليكم جميعا طلابنا وزملائنا الأعزاء، إن شاء الله كلكم تكونوا بخير وصحة وعافية. اليوم إن شاء الله راح نبدي أنا وياكم بأحد محاضرات السيرجري ضمن سكشن Pediatric Surgery، وهو الهيرشبرانج ديزيز، واحد من الكومن ديس اوردرز اللي راح نشوفهم هواية بالردهات وبالاستشاريات وبالمحاضرات ونسأل عليهم بالامتحانات لأنه هي كومن. فشنو هذا الديزيز؟ طبعا الهيرشبرانج ديزيز أو يصيحوه الميجا كولونز. شنو هذا congenital megacolon؟ هيرشبرانج أو congenital megacolon هو عبارة عن شنو؟ failure of propagation of anormal peristalsis due to abscess of the ganglionic cell in the myotic and submucosal plexus of the intestine. يعني شنو؟ يعني إن أنت عندك intestine، هاي الانتستين، هاي الانتستين مدى يصير بيها peristalsis، يعني الفيسز والأشياء اللي موجودة هنا ما راح تمشي لقدام. ليش؟ لأن مدى يصير peristalsis بالوول مالتها، هذا الوول مدى يصير بيه peristalsis، لأن احنا نعرف هي البريستالتيك اكتيفيتي تخلي هذه الماتيريالز انه تمشي وتوصل للانس وتطلع. ليش مدى يصير بريستالسيس؟ لأن اكو absence بالجانجليونيك سيل، يعني النيرونز او الجانجليونز ما موجودة هنا اصلا، ما موجودة بالميوكوزا وبالسبميوكوزا، احنا نصيحها الماينتريك او سبميوكوزال بلكسس، فما راح تمشي هاي الماتيريالز. وبنفس الوقت حيصير failure of the relaxation مال anal sphincter، فهاي ايضا راح تساعد انه ما راح يصير البروسيس مالت defecations. فحيجينا disease as an intestinal obstruction، راح يجينا disease as a failure of passing meconium. زين، هذا هو الهيرشبرانج disease. خلي نمسح هاي الشخابيط اللي شخبطناها. اوكي زين. الانسيدنس مالته طبعا هو عبارة عن common disorder، يعني يصير بواحد من كل 5000 لايف بيرث. 80% منهم ذولا حيكونون بالrectosigmoid area of the colon، يعني distal part of the colon. اكو 10% اللي يكونون proximal، واكو 5 إلى 10% اللي يكونون أغلب الكولون، يسموهم total aganglionosis، يعني الجانجليون ما موجودة totally، بس احنا usually نشوفه بالديستال part of the colon. زين، هاي أنا ضفت لكم إياها، ما موجودة عندكم، نفس الحكي بس بطريقة الأخرى، واحد بكل 5000. طبعا الميل أكثر عرضة من الفيميل بريشيو فرق كبير، 4 لكل واحد. 10% من ال affected patient has a positive family history، يعني الديزيز بي familiar، واكو association كلش كبيرة بينه وبين الداون سندروم. هسه راح نشوف انه اغلب الانوماليز اللي دا تصير بالجي اي تي تكون congenital، تكون وياها associative anomalies. واحد من ذني associative anomaly هو الداون، مو بس بالهرشبرانج، بهواية diseases، بس شفنا انه الداون سندروم هو اكثر شيء بي association ويا الهرشبرانج disease. وبعد ممكن يصير multiple endocrine problems type 2 وغيرها وغيرها من الديزيزز. 80% منه يكون بالركتوسيجمويدال ريجن، اكو 10% يكون بروكسيمال، 10% بالانتاير كولون. اوكي، بروكسيمال يعني extended to the splenic flexure، يعني كلش بروكسيمال. اوكي، الباثوفيزيولوجي، شنو الباثوفيزيولوجي of هذا الديزيز؟ اكو مشكله هيدا يحكي لنا انه الامبريولوجي مالتها انه الكودال ميجريشن مالت الجانجليونيك سيل from the neuronal crest to the distal colon، يعني الجانجليون للديستال colon، باعتبار انه هو الموست كومن سايد هو الديستال colon، متى توصل مشكله ديفكت بالميجريشن مالتها، فماكو جانجليون. من ماكو جانجليون ايش حيصير؟ الأفكتد segment characterized by the absence of the ganglion اللي هي الميزينر and Auerbach plexus اللي هي خلينا نقول الميوكوزال والسبميوكوزال. فالبريستالسيس ما راح تصير زينة، تكون uncoordinated أو problem in the peristalsis،
وحيصير بيها slow motility. اوكي، فحيكون inability to control intestinal wall muscle. فاللي حينتج عندنا البروكسيمال segment of the colon اللي هي طبيعية حتكون dilated. ليش؟ لأنه دا يتجمع بيها الفيسز وهي تحاول to overcome الobstruction. واكو منطقة حتكون هنا transitional طبيعية، وراها منطقة اللي هي الأجنجليونيك تكون كلش ضيقة، لأن كل شيء ما حيفوت بيها. ليش؟ لأن ماكو بريستالسيس أصلا. فالبروكسيمال segment of the colon حتكون dilated، هاي normal. اوكي، due to aganglionic section اللي هي الميجا كون، هي بالبعدين حتصير، هسه راح نشوفها. زين، خلينا نمسح هاي الشخابيط. تعال خلينا نشوف. هسه هذا normal baby، هذا normal colon، هاي rectosigmoid area، هذا الركتوم. هذا بيبي عنده مشكلة، هاي السيجمنت تكون dilated. هاي السيجمنت اللي بيها المشكلة اللي هي الركتوسيجمويد، هاي الأجنجليونيك تكون ضيقة. احنا من نريد نشخص هذا الديزيز، أنا يعني بالباريوم انيما، بالاكس راي راح اشوف هذا الدايليشن، حيجي ببالي suspicion، بس it is not a definitive diagnosis شباب. الديفينيتيف diagnosis انه من هذا المكان اللي هو اجنجليونيك اجي اخذ بايوبسي. من حاجي اخذ بايوبسي، هسه هذا الشخص طبيعي انا ماخذ منه بايوبسي. هذا epithelium، هاي muscular layer، هاي السابيميوكوزا، وهاي الماينتريك بلكسس. زين، باعتبار انه هاي مصل فهاي منطقة السابيميوكوزا. بالسابيميوكوزا اكو ميزينور بلكسس، هذا نورمالي. اكو هاي السيركولار ماسل انزل جوا، هاي الماينتريك او الاورباخ بلكسس، هذا النورمال. الشخص اللي عنده اجانجليونيك سيجمنت، اللي عنده هيرشسبراين ديزيز، اللي اخذت منه بايوبسي، من حاجي جوا الماسكولار لاير ما حلقى السابيميوكوزال بلكسس. من حاجة هنا أنا ما حلقى الميزينر أو الإيرباخ بلكسس، لين absence of the aganglion. فالديفينيتيف diagnosis أنا راح أحصله by the biopsy. فالثاني افتهمت الباثوفيزيولوجي إنه ما صار migration أو failure أو defective migration مالت الجانجليون لهاي المنطقة usually، فالبريستالسيس مدى يكون زين، فما راح تصير العملية بشكل طبيعي، وحيكون البروكسيمال dilated والديستال مثل ما احنا دا نشوفه هنا. اوكي، شلون يجيني هذا child؟ as any child with intestinal obstruction اللي احنا حكيناه اني وانتو ودكتورة شيرين ايضا بالمحاضرات الفاتت. شلون يجيني الطفل اللي عنده intestinal obstruction؟ شنو اللي حيجي؟ طبعا هي هاي المشكلة usually موجودة at birth. فالبرزنتيشن احنا نقسمه الى early، لما الاجنجليون واضح ومؤثر بشكل واضح بدا يطلع early، فايش حيصير؟ delay passing of the meconium beyond the first 24 ساعة. لأن أنت إذا ما صار passing of the meconium بأول 24 maybe it's normal، بس من يعبر ال 24 no it is not normal. وهذا الشيء شفناه، it is not specific for it. We can see it with the meconium ileus، meconium plaque syndromes وغيرها، بس خليه ببالنا. زين، هذا كمان نشوفه ب 90% من الكيسز. نخلي differentials من حيكون delay passing of the meconium، خلي cystic fibrosis meconium ileus ويجي cystic fibrosis، حخلي الهيرشسبرانج وهكذا. راح اشوف الابدومينال distended، اي طبعا distended، مو انت شفت البروكسيمال سيجمنت هي تكون dilated. حشوف اكو vomiting، اي طبعا شوف اكو vomiting يعني it is intestinal obstruction. وشنو الفوميتنج ده؟ يكون بلس يعني بيبايل يعني لونه اخضر. اي ليش؟ لان انت الاوبستراكشن usually 80% بالركتوسيجمويد ريجن، يعني من الركتوسيجمويد ريجن فما فوق دا يرجع، يعني البايل كونتنتس موجوده بيه ودا يرجعها ويطلعها. ليش البايل كونتنت موجوده بيه؟ لان انت تعرف البايل حتصب من خلال امبولا اوف فاتر بالسكند بارت اوف ذا duodenum، فمنطقي انه حيكون باللس. واكيد as any intestinal obstruction حيصير dehydration، يعني اكو problem with the absorption. فحشوف الكلينيكال presentation of the intestinal obstruction.
أيضا ممكن يصير عنده complication و associated complication اللي هو يصير infection اللي هو associated enterocolitis. هاي حتكون فيفر وياها أكيد abdominal distension وياها abdominal pain ويبدأ يتحول إلى diarrhea. ليش؟ لأن bacterial overgrowth كان يصير هنا. زين. as a later presentation يعني إذا الموضوع ما بين بالبداية بعدين حيبدي يبين فحيكون as a chronic constipation passing of the muconium اكو بس المشكلة chronic حتصير chronic constipation. اوكي. وهي واحد انه عنده constipation حيصير failure to thrive اكيد. واحد عنده intestinal obstruction مو بشكل complete بس الابزوربشن مالت كل الكونتنتس وتفاصيلها ما حيكون زين فاكيد حيكون وياه failure to thrive. واحد عنده intestinal obstruction اكيد حيكون عنده distended abdomen. انيميا 100% حيصير عنده لان اكو مشكله بالابزوربشن اوف ذا نيوتريشن. فهاي كلها منطقيات. واكيد اذا صار انتيريكولايتس راح يصير عنده فيبر. طبعا اخاف يطلع صوت من تراني بالمستشفى دا اسجل شباب قفلت الباب الساعه 1 بالليل وماكو احد يمي دا اقدر اسجل فيس يعني اخاف تصير صوت قاحة تصير شيء يعني حسبوها علينا. زين. هاي الصورة من أنبوس symptoms suggestion of hirschsprung disease. قلنا احنا حنقسمها إلى early و late. من ال early أكيد أهم واحد delay passing of the muconium. بعد راح نشوف bilirubin vomiting. أكيد راح نشوف abdominal distension. أكيد راح نشوف another complication ممكن بعدين يصير late يجي as constipation يجي as failure to thrive. أكيد abdominal distended anemia and so on. وأكيد الانتيريور colitis symptoms وأهمها الدياريا. هاي نخليها ببالنا. طبعا looking for features can be associated with the hirschsprung disease مثل another anomaly وأهمها الداون syndrome خلي ببالنا. وأكو بعد غيرنا هسه حنجي نحكي عليهم. إذا طلعت عندك ذني خلي ببالك من الديفرنشالز وأهم شيء اللي هو البايوبسي. بس احنا ما نروح للبايوبسي رأسا نسوي انما حتى تدلينا المكان واكيد abdominal x-ray حتى لو عندنا intestinal obstruction هسه حنجي نحكي عليها. So اكو associative anomaly اهمها Down syndrome congenital heart disease GIT tract problem مكتوبة هسه طلع لكم اياها urinary tract anomaly CNS anomaly malrotation congenital central hypoventilation. هاي انا جايب لكم اياها من غير مكان يعني موجودة بملازمكم associative anomaly with its percentage. الدايجنوسيس اكيد الكلينيكال برزنتيشن هذا لازم يكون موجود حتى تخلي الدايجنوسيس ببالك. in this plain radiographic x-ray ايش حشوف distended bowel loop خلال الابدومن. ورا راح ادز contrast enema very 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 important وممكن يوصلني للدايجنوسيس بس ما حيكون definitive اكيد definitive بالبايوبسي على شخص 100%. راح اشوف المنطقه الاجنجليونيك تكون narrow هي affected منطقه transitional ومنطقه dilated high ganglionic normal. تعال بقى هذا الاكس راي. هذا اكس راي مو باريوم انيما abdominal x-ray as the best initial test. ايش حيراويني decrease or absence air in the rectum. ليش؟ لأن هي اكو discontinuity بيناتهم. dilated colon segment immediately proximal to the aganglionic region اللي حتكون بيها الكونستركشن. باعوا شوفوا شباب كلها dilated من هنا بدأ يصير الكونستركشن. هذا الاكس راي. هاي الباريوم يوضح لك الموضوع بشكل واضح. باعوا الباريوم شباب باريوم كلش واضح مبين. هاي من هذا يفوت الحقنة شلون اكو dilated segment. الباريوم انيما performed in addition to the x-ray حتى اسوي localization نعرف من هي الاجنجليونيك segment حتى من اجي اخذ بايوبسي اعرف ايش حسوي. حيصير عندي change بالكاليبر along the affected intestinal segment. يعني حتى الخطوط هاي باعوا شوف شباب هاي الخطوط تبدي تختفي عندي. حيصير change بالكاليبر حيكون عندي اكو منطقة dilated منطقة constricted and so on. واكيد الديفينيتيف هو الدايجنوستيك هو الريكتال بايوبسي. اخذ full thickness 2 cm
proximal to the dentate line. dentate line يعني proximal to the rectum. يعني dentate line قاعد بالrectum، فناخذها بالrectosigmoid region. rectal manometry طلع لك البريستالسز وغيرها، أي تفيدنا بس مو definitive أكيد طبعا. So rectal biopsy is the main and the most important point. هاي موجودة عندكم، جبت لكم إياها اللي عنده interest يشوف شنو اللي حيطلع. لازم تاخذ tissue samples، حتشوف ماكو ganglion، acetylcholinesterase activity صاعدة، hyperplasia of the parasympathetic nerve fiber وغيرها من التفاصيل. That's how we can take the biopsy proximal to the dentate line هنا، وإيش يطلع الشيب مالتها. What is the differential diagnosis of hirschsprung disease؟ أكيد الديزيز اللي تعطي similar picture تكون early، وأهم واحد خليه ببالك هو الميوكونيوم إلياس اللي أخذناه تقريبا بأول محاضرة، وأخوه اللي كان موجود وياه بسبب مشكلة أهمية من الموتوليتي مالت الكولون هو الميوكونيوم بلاك سندروم. أيضا جماعة الهايبوثايروديزم حتكون عندهم النير فايبرينج تعبانة، فيشوف عندهم constipation، فممكن يجوني بهذا الشكل، واخذناها بمحاضرات البيدياتريك مال الصف الخامس، وانتم بعدكم رابع ما تاخذوها. انه ابو الهايبوثايروديزم congenital hypothyroidism one of the most important features مالته اللي احنا صح عليه كريتينيزم، خلينا نقول انه يجي delay passing of the muconium. هذا حخليه هذا البريماتشوريتي اكيد عنده مشكله، والبيرث انجري، لاني كلهم نخليهم بالديفرنشال دايجنوستس. هذا التيبل انا مشتغله سويت لكم اياه مقارنه ممكن تستفادون منها وتطلعون عليها تفيدكم. زين. As a treatment, how I can treat as any case of intestinal obstruction. يعني شنو أقصد؟ Any case of intestinal obstruction you have to resuscitate قبل ما تسوي أي surgical operation. resuscitation of أي intestinal obstruction راح يكون antibiotic, fluid, NG tube, incubator. هاي الأساسيات. وراها نجي لل definitive treatment. ف IV fluids, broad spectrum antibiotic خصوصا حتى نجنب الانتيروكولايتس، انجي درينج حتى تفرغ هذا الفلويد هواي وتتجنب الاسبيريشن نيمونيا، وممكن نسوي rectal decompression، نسوي stimulation او irritation إلها حتى بالكت شوية يصير passing. start oral breastfeeding، إذا ذني كلها صار بيها فيلير حنسوي كولوستومي، نفتح فتحة بالبطن temporary بس على الأقل حتى أطلع هاي الفيسز لحد ما يكون البيشنت يعني suitable for the definitive treatment. يعني يجوز هو طابب infection ما أقدر أسوي definitive، فبس أسوي colostomy، بعدين لا أسوي definitive treatment اللي هي pull through operation. pull through operation resection مال aganglionic segment، وراها أسوي reanastomosis، يعني المكان اللي ما بيه ganglion ما حستفاد منه، قصة وتعال اعقد المكان اللي بيه ganglion المكان الداخل الطبيعي. مثلا المشكلة بالسيجمويد، شيل السيجمويد ذبه، اربط الركتم بنهاية الكولون، وفضت السالفة وترجع الأمور طبيعية. So this is about the treatment. انتم طبعا هذا اللي آخر شيء مكتوب عندكم بالملزمة، بس أنا هاي جبت لكم إياها من يعني من another resources just for the knowledge. خلينا نقول definitive treatment هو surgical. شنو هي؟ pull through procedure. هذا يكون in two stage. الفيرست stage حسوي diverting colostomy حتى relieve dilated bowel، يكون زين أقدر أشتغل عليه. وراها أشيل الأجنجليونيك segment وأسوي anastomosis between الجانجليونيك colon segment ويا الديستال اللي هو الركتم. Preservation of internal anal sphincter function is أهم شغلة كلش بي importance. ليش؟ لأن أنت إذا internal anal sphincter ضربتها أو شلتها هذا البيشنت راح يظل بإنكونتيننس، هذا البيشنت حيكون عرضة للفيستولا، عرضة للأبسسز، وحنطب بهواي مشاكل. وحتفتهمون كلامي هذا من حتاخذون الجي اي تي سيرجري وتقون موضوع البينفول anal condition أو الانال conditions. الانترنال anal sphincter دائما التارجت مالتنا انه نسوي preservation. It is very important. زين.
هاي ال pull through procedure أكو أشخاص كل من قام يسويها بطريقته حسب أسمائهم موجودة ما مطلوبة من عندكم هاي post graduated level بس أنا خليت لكم إياها حتى أخاف تسمعون بيهم فد يوم ما تنصدمون بهاي الأسماء أنتم سامعين بيها قبل. Hi, how we can do it and what is the technique. With the advancement of the laparoscopic surgery قاموا يسووها بشكل laparoscopic minimal invasive technique, how we can take a biopsy and so on. طبعا لما يكون long segment يعني total colonic خلينا نقول إلى special surgical technique ما مطلوب من عندنا. post operatively لازم نسوي wound care, intra-abdominal bleeding نخليه يبان لو ممكن إنه يصير, نخلي يبان post operative perforation, bowel obstruction, fistula and enterocolitis. هاي لازم تخليها ببالك. زين. هاي ال pull through operations. شلون transrectally تطلع البارت, شلون اكو بارتات تكون stenosis, شلون حنقص ونسوي anastomosis. هاي هم موجودة عندكم بس أنا خليت لكم إياها إنه there is a complication of the hirschsprung disease أهمها الانتيروكولايتس اللي هي صح هو ميجا كولون بس حيكون توكسيك ميجا كولون, فحيكون أكو abdominal pain, abdominal distension, بس ما دام أكو كولايتس انتيروكولايتس حنشوف fever and diarrhea, والدياريا تكون ريحتها كلش مطيرة ومرات تكون bloody. إذا not treated early حتودي لي بسبسس ونكروسس وperforation, لازم should be treated. اوكي, التريتمنت دائما اكيد يعني انتيبايوتيك قوي, irrigations مالت الركتم, كولوستومي, IV fluids. شنو بعد ممكن يصير عندنا complication لخه؟ حنضرب ونأثر على البلادر فيصير urinary dysfunction, valvulus و migratory peritonitis. لما يصير colonic perforation ممكن يصير عندك peritonitis. The prognosis إذا شخصناه من البداية وبدينا بالتريتمنت good, بس إذا عرفناه mortality rate راح يكون عالية, خصوصا انه راح يصير عندي الانتيروكولايتس, والانتيروكولايتس حتؤدي الى السبسس, 80% هي المورتاليتي. And that's it. This is the Hirschsprung disease. So Hirschsprung disease, it is absence of the ganglion in the wall. ليش هاي يصير؟ failure of the migration. The most common site هو distal part of the colon, rectosigmoid part. Okay. اكو association with Down syndrome, واحد بكل 5000 هذا الديزيز دا يصير, usually بالميل أكثر. هذا الديزيز راح يجيني as intestinal obstruction sign, failure of passing meconium, bilious vomiting, abdominal distension. هاي الأشياء الأساسية. ممكن يكون عرضة enterocolitis, lately يجيني constipation, ممكن failure to thrive and anemia. فكرت بالclinical presentation هذا, you have to diagnose. الديز X-ray حتشوف dilated proximal segment and constricted distal segment. الديز انيما شوف نفس الشيء, تريد definitive diagnosis ديز rectal biopsy. شخصت بالبايوبسي لازم نروح للتريتمنت resuscitation then follow through operation. الديفرنشال مالته خلي بالك اشياء تسوي delay passing of the meconium, meconium ileus, meconium plaque syndrome, maybe hypothyroidism, maybe prematurity and so on. This is everything you have to know about the Hirschsprung disease. نشوفكم بالديزيزات الباقية. باي باي.